كل نسوان الحارة بتعمل لها قدر وقيمه وتحترمها، تنهان وتنزل عنكم وبالبيت. اسمعوا بقى، يا بتعترف يا بعمل لك فلاقه بكروت كل شيء ببطنك. عطر الشام يوميا 12 نص ليل على LBCI وال LDC.